مريم ابدا ما تجبر، ما عندها اسلوب الاجبار ولا العصبية. توجيه نصائح. توجيه والنصائح 100% الجا لها اول وحده. لان هي اساسا يعني هذا دورها كمحاميه ايضا. اسالها اكثر من امي وابوي، لان هي بالمجال فهمتنا اكثر، محاميه يعني رايها عمرها قريب من عمر، هي شوف هي تقول بعيد عمرها، بس انا بالنسبة لي كمجال انا اشوف ان احنا اثنيناتنا بنفس التجارب. فتفهم بسرعة طلباتي او استشارتي. صحيح. صمود يقولون انت موهبتك من وانت صغيرة، عندك في فيديو دليل لهذا الحكي، خلينا نشوفه. يا قوتنا الحبيبة عودي من غيابك، الادم الغريبة هربت من ونور المدينة بالاحضان. يا قوتنا الحبيبة عودي من غيابك. ليه باكر ترى اسوي الحركة؟ صدق عمرك كان 4 سنين ولا تقريبا؟ بالروضه هذا تقريبا. بالروضه. بس يعني صدق من وانتي صغيرة عندك هذه الجرأة تطلعين على المسرح ما لا تساليني شلون من وين جت، بس انا من وانا صغيرة عند طبعا هذا شريط التخرج من الروضة. تخيلوا انه قبل على ايام الشريط العود الاسود. من وانا صغيرة احطه ما شو يسمونه الفيديو، ما شو يسمونه، واشغله واشوف واشوف واشوف، ملقوفه بالمدرسة كلها، احيي العلم، اذاعة عطوني، مسرح عطوني، بالصف اي واحد، كله انا ابي اطلع.